وأيامنا تذهب أنلهو وأيامنا تذهب ونلعب والموت لا يلعب أيلهو ويلعب من نفسه أيلهو ويلعب من نفسه تموت ومنزله يخرب بالباء. بقدر الكد تكتسب المعالي، بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن رام العلا من غير كد، ومن رام العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحال. تروم العدة ثم تنام ليلا، تروم العدة ثم تنام ليلا، يغوص البحر من طلب اللآلي بالياء. يا أيها الرجل المعلم غيره، يا أيها الرجل المعلم غيره، هلا لنفسك كان ذا التعليم، فابدأ بنفسك فانهها عن غيها، فابدأ بنفسك فانهها عن غيها، فإذا انتهت عنه فأنت حكيم بالمين. من كان للخير مناعا فليس له، من كان للخير مناعا فليس له، عند الحقيقة إخوان وأبدان بالنون. نال الصبا بعد المشيب وقد جرى، نال الصبا بعد المشيب وقد جرى، ماء الشبيبة في منابت عوده بالهاء. هذا الذي تعرف البطحاء وضعته، هذا الذي تعرف البطحاء وضعته، والبيت يعرفه والحل والحرم. هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم، ما قال لا قط إلا في تشهده، ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم. إذا رأته قريش قال قائلها، إذا رأته قريش قال قائلها، إلى مكارمها لا ينتهي الكرم، ينمى إلى ذروة الدين التي قصرت، ينمى إلى ذروة الدين التي قصرت، عن نيلها عرب الإسلام والعجم، عن نيلها عرب الإسلام والعجم بالميم. ما في المقابل ذي عقل وذي أدب، ما في المقابل ذي عقل وذي أدب، من راحة فدع الأوطان واغتربي، سافر تجد عوزا عمن تفارقه، سافر تجد عوزا عمن تفارقه، وانصب فإن لذيذ العيش في النسب بالباء. بيض الوجوه كريمة أحسابهم، بيض الوجوه كريمة أحسابهم، شم الأنوف من الطراز الأول باللام. لا خير في خل يخون خليله، لا خير في خل يخون خليله، ويلقاه من بعد المودة بالجفا، سلام على الدنيا إذا
سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صدوق يصدق الوعد منصفا بالهمزة. إذا شرفت نفس الفتى زاد قدره، إذا شرفت نفس الفتى زاد قدره، على كل أسنى منه ذكرا وأمجد بالدال. دع التكاسل في الخيرات تطلبها، دع التكاسل في الخيرات تطلبها، فليس يسعد بالخيرات كسلان بالنون. نحن كماء المزن ما في نصابنا، نحن كماء المزن ما في نصابنا، طهام ولا فينا يعد بخيل باللام. لقد عظم البعير بغير لب، لقد عظم البعير بغير لب، فلم يستغن بالعظم البعير، فما عظم الرجال لهم بفخر، ولكن فخرهم كرم وخير بالراي. رموني بعقم في الشباب وليتني، رموني بعقم في الشباب وليتني، عقمت فلم أجزع لقول عداتي بالياء. يغيب إذا غبت عني السرور، يغيب إذا غبت عني السرور، فلا غاب أنسك عن مجلسي بالياء. يا موت سر إن الحياة ذميمة، يا موت سر إن الحياة ذميمة، ويا نفس جدي إن دهرك هازل باللام. لك في المفاخر معجزات جمة، لك في المفاخر معجزات جمة، أبدا لغيرك في الورى لم تجمعي بالعين. عيون من لجين شاخصات، عيون من لجين شاخصات، بأبصار يذهب السبيك بالكافي. كلانا غني عن أخيه حياته، كلانا غني عن أخيه حياته، ونحن إذا بتنا أشد تغانيا بالهمزة. أعيني جودا ولا تجمدا، أعيني جودا ولا تجمدا، ألا تبكيان لصخر الندى بالياء. يا صاحبي تقصيا نزريكما، يا صاحبي تقصيا نزريكما، تريا وجوه الأرض كيف تصور بالرائي. رأيت جليلا شأنه وهو مرهف، رأيت جليلا شأنه وهو مرهف، ظنوا سمينا خطبه وهو ناعل بالله. لا تلهينك عن معادك لذة، لا تلهينك عن معادك لذة، تفنى وتورث دائما الحسرات بالتاي.
في نبات الأرض ونزر إلى آثار ما صنع المليك بالكافي. كالنور أو كالسحر أو كالبدر، كالنور أو كالسحر أو كالبرد، أو كالمشي في برد عليه موشع بالعين. علو في الحياة وفي الممات، علو في الحياة وفي الممات، لحق أنت إحدى المعجزات بالتالي. ترى يا نهارا مشمسا قد شابه، ترى يا نهارا مشمسا قد شابه، زهر الربا فكأنما هو مقمر بالراء. رسى أصله تحت الثرى وسما به، رسى أصله تحت الثرى وسما به، إلى النجم فرع لا ينال طويل بالله. لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، ولا ينال العلا من تبعه الغضب بالباء. غواص الطير أكثرها فراقا، غواص الطير أكثرها فراقا، وأم الصقر مقلاة نزور بالراء. رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي بالياء. يعطيك من طرف اللسان حلاوة، يعطيك من طرف اللسان حلاوة، ويروه منك كما يروه الثعلب بالباء. بوركت من وقت ومن أواني، بوركت من وقت ومن أواني، فالأرض نشوى من ثرى النشوان بالنون. نحن الذين بايعوا محمدا، نحن الذين بايعوا محمدا، على الجهاد ما بقينا أبدا بالهمزة. ألستم خير من ركب المطايا، ألستم خير من ركب المطايا، وأندى العالمين بطول راحي بالحال. حفظنا بدادي في البلا وحفظته، حفظنا بدادي في البلا وحفظته، لهن بقلب دائم الحسرات بالتاء. تعد ذنوبي عند قوم كثيرة، تعد ذنوبي عند قوم كثيرة، ولا ذنب لي إلا العلا والفضائل باللام. لا أرتضي ودا إذا هو لم يدم، لا أرتضي ودا إذا هو لم يدم، عند الجفاء وقلة الإنصاف بالفاء. فاضرع لربك إنه أدنى لمن، فاضرع لربك إنه أدنى لمن، يدعوه من حبل الوريد وأقرب بالباء.
بلوت بني الدنيا فلم أر فيهم بلوت بني الدنيا فلم أر فيهم سوى من غدا والبخل ملء إهابه بالهاب. هذه الأرامل قد قضيت حاجتها فمن لحاجة هذا الأرمل الذكر بالرائي. رزينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال. فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم باق لا يزال بالله. لا تحرصن فالحرص ليس بزائد في الرزق بل يشقي الحريص ويتعب بالباء. بأسمائك الحسنى التي بعض وصفها لعزتها يستغرق النثر والنظم بالهمزة. أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا بالهمزة. إن الغني من الرجال مكرم وطراه يرجى ما لديه ويرهب بالباء. بعهد قديم من ألست بربكم بمن كان مكنونا فعرف بالأسماء بالهمزة. إذا الهوى عاد إلى جهله كذبنا عاد إلى نفسه بالهاء. هواي مع الرب اليمانين مسعد جنيب وجثماني بمكة موثق بالقاف. قنعت بالقوت من زماني وصمت نفسي عن الهوان. نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا بالهمزة. إذا شرب الأسد من خلف كلب فهذا كالأسد لا خير فيه بالهاء.